اي حاجة كتلقاها قدامك كتقدر تستافد منها فابور. السلام عليكم ورحمة الله. في هذا الفيديو ان شاء الله نشارك معكم الرحلة ديالي للعاصمة الاسبانية مدريد، اللي معروفة بالجو ديالها بحال مدينة مراكش، كيكون سخون تبارك الله. ملي تهبطوا من الطيارة وتدخلوا للمطار غدوزوا على هاد les machines ديال EES، système d'entrée sortie ديال l'Europe. هذا ال système الجديد اللي ولا في l'Europe كاملة، كتدخل بلا ما يطبعوا لك la police de frontières passeport ديالك، كتحزن اللغة ديالك، كتوافق بانهم يكوليكتيو les données ديالك، كتسكاني ال passeport. Une fois كتسكانا صافي كتدخل ال système بانك دخلتي، كيقول لك صافي دوز من واحد les portes automatiques. Une fois كدوز عاوتاني كتسكاني فيهم ال passeport ديالك، automatiquement كيحسبك دخلتي la frontière ديال البلاد اللي نتايا فيها. بالنسبة لل transport غادي تخرجوا من المطار، الا خرجتوا من deuxième étage غادي تهبطوا من اي اسانسور بحال هادو اللي هنايا ودوزوا من هنايا لتحت، ولا خرجتوا من l'étage التحتاني دور على يدك اليمين نيشان غتلقى محطة ديال الحافلة كما كتشوف هنايا الرقم 203 اللي غنستعملو اللي غيوصلنا لكران فيا. ثمن الرحلة هو 5 اورو للشخص، ولا كانوا دراري صغار اقل من 5 سنين بلا ما تخلصوا عليهم. كل محطة عندها هذا ال code QR اللي تقدروا تسكانيوه باش تشوفوا شحال ديال الوقت باش يدخل البوس للمحطه. بالنسبة للانترنت 4G و 5G تقدروا تستعملوا l'astuce اللي بارطاجيت لكم في يوتيوب، انستغرام وفيسبوك باش تقدروا تكونيكتاو بقل من 2 دراهم في النهار. من بعد ما وصلنا للوطيل ارتاحينا واحد شوية وغادي نخرجوا نكتشفوا اول بلاصة اللي هي بلازا مايور. دابا نخليكم حتى نتوما تكتشفوا الاجواء في مدينة مدريد بيد ما وصلنا للوجهه ديالنا. وهنا غنكون وصلنا لوحدة من البوابات ديال بلازا مايور اللي كنظن الاسم ديالها هو اركو دي كوفريروس. هاد بلازا مايور وحدة من اشهر المعالم في مدريد اللي تبنات في القرن 17 باش تكون واحد السوق رئيسي، واحد البلاصة فين كيديروا الاجتماعات الكبيرة والاحتفالات في مدريد. بالنسبة للناس اللي بغاو يجربوا اشهر bocadillo د الكالامار اللي كاين في مدريد اللي عند restaurant لا كامبانا، ها هو كاين هنايا فين درت لكم في السام، كاين نيت في بلازا مايور. غادي تدخلوا مع ديك الزنيقه ولا من ديك الدخلة راه بالضبط كاين تما، ها هو نعاود شوفوه. هو كيكون عليه الزحام الصراحة، كيكون عامر بزاف. bocadillo داير 5 اورو، ساندويتش فيه الكالامار، des rondelles الكالامار مقليين بحال اللي غتشوفوا في الفيديو. الصراحة ماشي شي حاجة كالامار، واخا كيقولوا الناس راه ما مزيتش، ولكن راه vraiment مزيت. المهم لا باس به، يستاهل تجربوا مرة واحدة وصافي بالنسبة لي انا. اللي بغى يجرب تشوروس بال chocolat fondu يقدر يقلب على شوكولاتريه سان خيناس في جوجل مابس، الثمن هو 6.20 ديال الاورو. تجربه زوينة الصراحة. هنا نكون وصلنا لبورتا ديال سول اللي كتعتبر ال point zéro في مدريد. هنا هو القلب ديال مدريد. الخبازات المايوركينا معروفة بزاف في مدريد وكيجيو لها السياح بزاف. كاينه في بوارتا ديل سول، فيها الاثمنه لا باس بهم. بالنسبة للناس اللي كيبغيو يفطروا بالمعجنات، مثلا des croissants، des brioches مع القهوة مثلا، تقريبا في حدود 5 اورو تقدر تفطر بحال هكذا. كاين بزاف ديال les boutiques وبزاف ديال les centres commerciaux، وكيتجمعوا الناس بزاف هنا، السياح، ولاد البلاد، كلشي. و les événements، les festivals كيتنظموا تا هما هنايا. كان شي ماراثون، بوارتا ديل سول هي ال point de départ ديال اي حد. ننصحكم بزاف تجربوا هاد ال dessert في 99 تشيز كيك. كاين الصراحة بزاف ديال البلايص في مدريد. هاد ال store هذا اللي كتشوفوه هنا كاين قريب بزاف لبلازا مايور. تشيز كيك صراحة بمذاق مخير ب 99 سنت، اللي تقريبا اقل من اورو ولا نقولوا اورو، وال toppings كيبداو تقريبا ما بين 80 سنت ل 1 اورو. صراحة ثمن مخير، expérience مخيرة، تستاهل تجرب مرة وجوج وثلاثة. بالنسبة للناس اللي بغاو outlet على حساب ال shopping، كاين The Style Outlet، كاين ثلاثة قرابين لمدريد. اقرب واحد واكبر واحد هو اللي كاين في خطافي. بالنسبة لل transport، تقدروا تاخذوا المترو من بورتا ديل سول، مترو رقم 3 حتى فيافيردي باخو كروسي، ومن تما غتاخذوا البوس رقم 427 اللي غيحطكم في الباب ديال ال outlet. واي destination تقدروا تقلبوا عليها من Google Maps، غيقدر يعطيكم transport اللي غتحتاجوا من البلاصة اللي نتوما فيها حتى البلاصة اللي بغيتو تمشيو ليها، وحتى الثمن وال détails وكلشي. الا بغيتو تفطروا، ننصحكم تجربوا هاد All Day Brunch، هاد الكافي اللي جا في وسط ال outlet. Les brunchs عنده زوينين الصراحه، يستاهلوا تجربوهم. سمحوا لي ما صورتش بزاف وسط ال outlet لان غادي يضيع لي بزاف ديال الوقت التصوير، من غير شي بلايص اللي تستاهلوا يتجربوا او لا شي لقطات اللي بقاو عندي بحال هادو ديال Skechers، بحال هاد الصبابط الصراحة مريحين وخفاف بالنسبة للناس اللي كيتمشاو بزاف. الثمن في وسط المدينة vraiment كان ب 75 اورو، وهنا يدير لهم 52 اورو. بزاف ديال les malls والمدن ديال l'Europe كاين هاد les stores ديال Lindt. الصراحة هاد الشركة السويسريه معروفة بالشوكولا ديالها، نوعية جد ممتازه. كنصحكم بزاف تجربوا هاد الايس كريم ديالهم، داير 5 اورو، ولكن الصراحة الجودة ديالو مزيانه بزاف. شخصيا في اي مدينة اوروبية كنسافر ليها كنبغي ندير واحد النهار نجرب فيه ال buffet à volonté اللي كاين في ديك المدينه. اليوم في مدريد غنجرب Wok Garden. الصراحة ما كبيرش بزاف، ما كبيرش كاع بتاتا، صغيور، le choix ما كاينش بزاف، الجودة لا باس بها. الثمن كان هو 18 ونص، البنيته الصغيرة ما خلصناش عليها. بالنسبة للعشاء 18 ونص والغداء 15 ونص وسط السيمانه، والسبت والحد كيكون واقيلا 20 ونص. ضروري تجيو تزوروا Mercado de San Miguel باش تفتحوا الشهية، اللي هو عبارة عن des mini bars à tapas، des kiosques اللي فيهم مختلف المأكولات والمشروبات، الحوت، اللحوم، الحلويات، المعجنات، المخبوزات، وكلشي. Caballero, bienvenido, buenos días. Hola. Cosa prendete voi? Hola. Hello. Open Portugal. This is little. This is a big train. كنرجعو نقدروا من عندنا. É que tem gente passando. Deixa a moça sair. Oui. Yeah. Mini burger. Poulet. I took a photo of the email thing. Voici l'entreprise. Le chicken et burger. Là. Okay, basil. Yeah, that's Nunca esqueci, sabe? Сладкий. Ah, ik nog de tram, vind ik een tram. Olha, palmeira. Palmeira. Are they any good market? الا جيتو لمدريد ضروري تجيو دوزو واحد 3 السوايع ولا نص نهار في هاد Parque del Retiro، زوين بزاف. الا كان عندكم وليدات الصغار جيبوا معكم ال goûter وجيو دوزو داك نص نهار على الاقل. فيه واحد الساريج كبير، فيه البط والوز، فيه حتى واحد l'activité زوينه، الناس اللي كيبغيو يكريو فلوكه ويطلعوا لها اربعه الناس. صراحه ما درناهاش لان كان الزحام بزاف عليها. هاد ال parc الصراحة بقوة ما هو كبير، فيه تقريبا شي 10 د les jardins، حتى شي واحد ما كيشبه الاخر، وفيه واحد les architectures واعرين الصراحة وبزاف les statues. هنا نكون وصلنا للمطار، سالا ال séjour ديالنا في مدريد. من بعد ما درنا check-in ودوزنا ال contrôle، غنديرو واحد الدورة في duty free وغنشارك معكم واحد ال bon plan بالنسبة للناس اللي كيسافروا بزاف، اللي غيخليكم ما تبقاوش يجيكم الملل في المطار بتاتا. قبل ما نبارطاجي معكم le bon plan نساليو هذا ال vlog، غنبارطاجي معكم الارتسامات ديالي على مدريد. مدريد واحد المدينة اللي زوينة بزاف، فيها ما يتشاف، فيها ما يدار. الناس اللي بغاو يديروا ال shopping فيها الاثمنه زوينة، حتى الماكلة فيها الصراحة زوينة، الاثمنه مناسبة comparé les autres villes ديال l'Europe، خصوصا comparé مع la France. المهم l'Espagne كتبقى احسن بلد بالنسبة للسياح المغاربة، ومدريد وحده من احسن المدن في اسبانيا الصراحة جاتني. المهم الا ما كانتش هي احسن وحده، كاين ناس بزاف كتعجبهم برشلونة، ولكن انا الصراحة عجبتنا مدريد. ال bon plan ديالنا غادي يبدا من هاد la pancarte، الا ركزتو فيها مزيان غتقراو sala VIP اولا lounge VIP. خليكم معايا باش نشرح لكم كيفاش تقدروا تستافدوا منه فابور في اغلبية المطارات في العالم وحتى في المغرب. هذه هي la carte World ديال CIH Bank اللي كنقدر نستعملها باش كندخل الاغلبية ديال les lounges VIP فابور في اغلب المطارات اللي كنمشي ليهم. كنقدر ندخل معايا حتى ولدي ولا بنتي على حساب l'âge ديالو وعلى حساب la salle اللي تمشيتي ليها. بحال في l'Espagne اغلبية ديال les salles VIP كيقدروا يدخلوا الوليدات اقل من 6 سنين فابور، وكاين في بلدان اخرى ولا في des salles واحدة اخرين اللي كيقبلوا الوليدات اقل من عامين ولا اقل من 4 سنين. المهم على حساب la salle اللي مشيتي ليها. كاين مطارات اللي كبار اللي كيكون فيهم بزاف ديال les salles تقدر تدخل لهم كاملين، ولكن ب des limites bien sûr. باش ما نطولش عليكم، هاد la carte كدير 1200 درهم للعام، فيها بزاف ديال les avantages، منهم l'accès les lounges VIP بحال اللي شفتو هنايا، عندك assurance de voyage فابور المدة ديال الصلاحية ديال ديك la carte كاملة اي بلاصة في العالم، وعندك بزاف ديال les avantages واحد اخرين اللي كتقدر تستافد منهم داخل المغرب. واحد الحاجة بغيت ناكد عليها بلي ان هاد la carte ماشي غير هي بوحديتها اللي كاينه في المغرب، les banques الاخرين حتى هما كيبروبوزيو تقريبا des cartes بحالهم premium على حساب البنكه ديالك نتايا، ولكن انا شخصيا جربت جوج كنفضل ال CIH. La carte ما كتستعملهاش physiquement في المطار، ولكن كتستعمل واحد l'application، ديك l'application كتعطيك abonnement باش تقدر تدخل بها لهاد les salles VIP وتعطيك بزاف des avantages واحد اخرين اللي ان شاء الله غادي نعطيكم الديتاي ديالهم كاملين وكيفاش تاكتيفيوها. ملي خاصك تعرف une fois توصل لقاعه الاستقبال ديال ال lounge كتعطيهم ال boarding pass ديالك اللي هو ال ticket ديال الطيارة ديالك، وكتوريهم ال subscription ديالك في ديك l'application اللي قلت لكم. Une fois كيسكانيوهم صافي كتدخل، واي حاجة كتلقاها قدامك كتقدر تستافد منها فابور. المأكولات، المشروبات، كيكون بعض المرات الدوش، كيكون عندك فين تنعس، كيكون عندك des salles de sport. المهم كيكونوا بزاف ديال الحوايج، بلايص فين تخدم، اي حاجة تخيلوها كتكون في هاد les salles VIP. المهم على حساب la salle اللي مشيتي ليها وعلى حساب المطار bien sûr. الا عندكم شي سؤال خليوه ليا في les commentaires، الا بغيتو ندير لكم شي فيديو spécial على شي موضوع خليوه ليا تا هو في les commentaires. وان شاء الله واحد الفيديو غادي نديديه لهاد la carte ديال CH World. غادي ندير واحد الفيديو اللي غادي يكون كيهضر غير على tax free اولا détaxe بالنسبة للناس اللي كيديروا ال shopping من خارج المغرب وكيبغيو يردوا ديك الضريبة في المطار، كيرجعوها فلوس ولا كيرجعوها في la carte ديالهم. اخوان انا غادي نسالي ال vlog، ما تنساوناش من الدعاء ديالكم وتهلاو.